السلام عليكم شباب ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم فيديو جديد من حلقتنا لليوم، هي التحديث البربري. مثل ما تشوفون البربري حدثونا عنه، جاهزة لاستعداد دقات المعركة، متاحة للتدريب بفترة محدودة. هذا البربري حدثوه والتحديث مالته 7 ايام، ومثل ما تشوفون شلون صار شكله. هذا البربري هسه حاليا متنزل واحد يعادل له 5 جنود، وضربته حلوة، يعني أول ما يهجم أي شي يشوفه قدامه يضربه ضربة كلش قوية وبعدين يفجر نفسه. على سبيل المثال هاي الهجمة، شوفوا هنا أنا هسه راح أنزل البربر، شفتوا شلون ضربه ويفجر نفسه. واو، هنا شلون، شي مرة حلو، كل جميل هذا الشي. مثل ما شفتوا ضربة واحدة ويفجر نفسه. وسووا بيها ميزة كلش حلوة، انه من يفجر نفسه يصير 5 او 4 التفجير، يصيرون 5 اشكال او 4 تقسيم يتقسم، لان الواحد يتنزل على 5 جنود. اما هاي بالنسبة هيك كعكة الذكرى السنوية الخامسة، ومثل ما تشوفون هذا اخر شي صار. خلينا نعرض لكم هجمة هيك بدون موارد، بس هيك حبيت اهجمها، اسوي لكم تسريع. مثل ما شفتوا، خلينا الجيش يدخل جوا، وإن شاء الله قدرنا نجيب المسح. مثل ما تشوفون المسح بكل سهولة. أما اللي يريد يدخل كلاني، هذا كلاني جرحني نسمة هواء، وهذا الكلان مالتي. أغلب القريات في جوا جوكر، والكلان مغلق، بس يا قوي أسوي لكم وياه بدعوة. خلونا نروح نهجم هجمة. نشوف لنا هجمة بيها موارد أو أحد، يلا مو شرط موارد، خلينا نضحي بهاي الهجمة لعيونكم. مثل ما تشوفون نزلت الآفة وبعدها البالون والتسريع، فهنا ننطي تجميد، هنا تسريع، نقسم الذبان ونعطي تسريع هنا حتى نتخلص من برج النار. ننزل الملكة وننزل الملك، نقدر ناخذ من عنده نجمتين، بس ما ركزنا بالهجمة، عادي مو مهم، نجمتين سهلات. هاي النجمتين اجن، مو مركزين اكثر كان جبت المسح، دعم ما عندي مو مهم. فالمهم يا شباب، حبيت اتحدث عن موضوع تطوير البربري. يا شباب اللي يريد يدخل كلاني، هذا كلاني، وإن شاء الله بس اترقى راح اسويه دعوة فقط. وما احب اطيل عليكم، ويسعد الله مساءكم. واذا عجبكم المقطع سووا له like، واذا ما عجبكم سووا له dislike، وشكرا لكم.